بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم sabar sidina ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا إذن سيدنا وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال إذ سيدنا وإذ موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل باتخاذكم العجل नहीं باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا قاف موتر قلقلة فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
التواب بر الرحيم هو التواب الرحيم هو التواب الرحيم